السلام عليكم ورحمة الله. دونك غادي نكملوا على الكور ديالنا ديال لا ميكانيك دو سوليد. وصلنا لبارتي 7 تيب دو تورسور. تيب دو تورسور. بالنسبة لي تيب دو تورسور عندنا ثلاثة الإخوان. يلا الشباب، عندنا 3 تيب ديال التورسور. كاين تورسور غليسور، كوبل اي نول. دونك عندنا تورسور نول، تورسور نول، وكاين تورسور كوبل، وكاين تورسور غليسور. بالنسبه للتورسور نول راه من السميه باين، سيتادير لا ريزولتون ديالو ايغال فيكتور نول اي لو مومون حتى هو كيكون نول. دونك هاد التورسور هذا اللي كيتسمى نول هو واحد التورسور طو ايغال 0 0، سيتادير لا ريزولتون ديالو نول و لو مومون ديالو حتى هو نول. الا خدينا اكزومبل دان تورسور سينيماتيك اللي غادي نشوفوه في الشابيتر نيميرو 2. نورمالمون تورسور سينيماتيك كتكون عنده لا فيتيس انستونطاني دو روتاسيون، كتكون عنده لا فيتيس ياك. دونك الا كانت لا فيتيس في ايغال 0 و اوميغا، وبيان نبداو باوميغا هي الاولى حيت انا كنكتب لا ريزولتونت هي الاولى. اوميغا ديال داك السوليد بارابور ار ايغال 0 و لا فيتيس ديالو حتى هي ايغال 0. دونك لا فيتيس حتى هي ايغال 0، سيتادير هاد السوليد هذا راه اوروبو ما كيتحركش. دونك في لا سينيماتيك فاش غنوليو نلقاو مثلا الفيكتور انستونطاني دو روتاسيون نول ولا فيتيس نول، دونك هاد الكتابه هادي هاد التورسور نول بالنسبه لان تورسور سينيماتيك يقول لك باللي السوليد راه ما كيتحركش اوروبو، يعني لا فيتيس ديالو ايغال 0 و لا فيتيس دو روتاسيون حتى هي ايغال 0. ندوزو اكزومبل اخر سميتو التورسور اكستيريور. تورسور اكستيريور غادي نلقاو باللي اف ايغال 0 اي لو مومون ديال ديك لا فورس لو مومون حتى هو ايغال 0، سيتادير هاد لو كور ولا هذيك البوان اللي في هذاك السوليد لي التورسور ديالها نول، راه ما فيها حتى شي فورس، يعني ما كتابليكا فيها حتى شي فورس وما كيتابليكا فيها حتى مومون. داكوغ، جيسبر يكون هادشي واضح. دونك حاولت ليكم مع داكشي اللي غادي نشوفو في لي شابيتر الجايين. بالنسبه للتورسور كوبل، تورسور كوبل كتكون ار ايغال 0 و لو مومون في البوان كيو ولا في البوان ا ولا في البوان بي، شوفوا نتوما شنو خديتو ديفيرون دو 0. داكوغ، دونك هذا واحد تورسور سي ان تورسور ايغال لا ريزولتونت كتكون ايغال 0 نول، سيتادير ايغال 0 و كيكون عنده واحد لو مومون ديفيرون دو 0. بور ان تورسور غليسور كتكون لا ريزولتونت ديفيرون دو 0. تورسور غليسور كتكون لا ريزولتونت ار ديفيرون دو 0، ولكن لانفاريون سكالير ديالو كيكون ايغال 0 اللي هي ار سكالير لو مومون كيكون نول ايغال 0. يعني الا حسبت لانفاريون سكالير ديال واحد التورسورتو ولقيتو كيساوي 0، فهذاك التورسور راه غليسور. وغالبا فاش كيعطيك تحسب لانفاريون سكالير كيقول لك واش التورسور غليسور ولا لا. الا لقينا لانفاريون سكالير ايغال 0 تورسور راه غليسور. داكوغ، دونك ها هما لي كونديسيون نول لا ريزولتونت 0 لو مومون 0، كوبل لا ريزولتونت 0 لو مومون ديفيرون دو 0 في واحد البوان او مثلا. هذا لا ريزولتونت ديفيرون دو 0 ولكن لانفاريون سكالير ايغال 0. دابا غادي ندوزو لاخر بارتي اللي هي لاكس سنترال دان تورسور. لاكس سنترال دان تورسور. اليسي بارتي 8 لاكس سنترال دان تورسور باش نديرو السيري 1 وندخلو لا سينيماتيك. ويت axe central d'un torseur
بالنسبه لهذا الماركور الخضر الا ما كانش كيبان لكم ما نبقاش نكتب به. قولوا لي الا ما كانش كيبان الماركور ما بقيتش نكتب به حتى جو بونس ما كيبانش في الكاميرا مزيان. الوغ اكس طور او بيان اكس سنترال دان تورسور هو واحد لاكس كيكون فيه لو مومون ولا ريزولتانت باراليل. داكوغ دونك غنعطيكم واحد لا ديفينيسيون. on appelle axe central d'un torseur تو عنده واحد لا ريزولتانت ار وعنده واحد لو مومون ام. le lieu des points tels que R vectoriel tel que donc إلا كانت عندك P appartenant à delta كينتمي لذاك لاكس R vectoriel le moment في البوان P égal 0. ناخذ واحد ليكزامبل نرسم لكم ان اكزامبل باش تفهموا. ايماجينو عندي هنا هذا دلتا سي ان اكس دلتا. داكوغ دونك عندي هنا ان اكس دلتا. عندي هنا واحد البوان او هنا واحد البوان ان وعندي هنا واحد البوان ام. في البوان او لا ريزولتونت دونك غادي نحاول ندير بالزرق ولا بالخضر الخضر والحمر باش يبان لكم. دونك في البوان او ها لا ريزولتونت ار ها لا ريزولتونت ار في البوان ان ها لا ريزولتونت ان ار في البوان ام وها لا ريزولتونت ار في البوان بي. الوغ هنايا في البوان او لو مومون داير بحال هكا. لو مومون هذا لو مومون في البوان نحاول نكتب لكم شي ماركور عريض باش يبان. الوغ هنا لو مومون داير بحال هكا. هذا لو مومون في البوان ان. هنا لو مومون في البوان ام وهذا لو مومون في البوان بي. هذا لو مومون في البوان بي. اشنو كتلاحظوا؟ واش لو مومون في البوان او كولينيير واش الار مع لو مومون في البوان او باراليل؟ لا. علاش؟ تو سامبلومون حيتاش كاينه بيناتهم واحد لونغل الفا 1. هنا في البوان ان واش ار كولينيير مع الام؟ لا حيتاش بيناتهم واحد لونغل الفا 2. لا ميم شوز هنا. مي فاش كنجي للبوان بي في البوان بي كنلقى بلي لا ريزولتونت باراليل مع لو مومون سيتادير البوان بي سي ان بوان سونترال. ها الاولى قبل ما ندوز لاكس سونترال. هنا البوان او ماشي بوان سونترال، الان ماشي بوان سونترال، الام ماشي بوان سونترال، هنا البي بوان سونترال. باش يكون هذا اكس سونترال خاص كل بوان من هذا لاكس يعني هذا البوان هذا البوان هذا البوان هنا ار تكون كولينيير مع لو مومون. راه الا لقيت في بوان وحده ار ماشي كولينيير مع لو مومون لاكس هذا لاكس ما غيتسماش اكس سونترال. داكوغ دونك غتقولوا لي اشنو الهدف من هذا الشيء؟ انا علاش كنقلب؟ دونك لانكوني من هذا انا غنكتبها لكم هنا سي لوبجيكتيف من لاكس سونترال هو نديتيرميني او بي ونديتيرميني او اش. دونك لوبجيكتيف ديال لاكس سونترال ها اشنو خاصك ديتيرميني ليه. انا غنوريهم لك. دونك لوبجيكتيف من لاكس سونترال لوبجيكتيف علاش كنديروه هو نديتيرمينيو او بي. دونك دو ديتيرميني او بي ونديتيرمينيو او اش ونديتيرمينيو لاكس اللي كيدوز منه او بي. سي كلير. دونك او بي او اش هذا هو لوبجيكتيف ديال لاكس سونترال. غنجي غناخذ هاد البوان او هادي
غندير ليها لا بروجيكسيون بيربونديكولير على لاكس دلتا اش عطيني واحد البوان اش. داكوغ دونك اجيو معايا دابا نديتيرمينيو او بي ونديتيرمينيو او اش. دابخي هاد لا فورمول هادي اشنو عندنا باللي لو مومون غنكتب بالزرق. دونك ها لوبجيكتيف حطيناه يلا نقلبو. عندنا لو مومون ou bien R vectoriel le moment في le point P égale 0. ياك إلا كان عندي دو فيكتور باراليل لو برودوي فيكتوريال ديالهم كيساوي 0 فهاد الشيء كنستنتج أنه لو مومون في le point P égale alpha R. عقلوا عليها. ها الاولى هذه خاصها تكون معروفه الاخوان. ها الاولى هذه خاصكم تكونوا عارفينها. ها الاولى علاش نعطيكم واحد غابيل الا كانت عندي دو فيكتور مثلا بحال هكا. عندي هنا فيكتور او وهذا فيكتور في. دونك الا كانت الاو فيكتوريال في إيكال زيرو تو سامبلومون هذا كيعني باللي الفي راه هي الفا فوا اي. سي كلير. هادشي اللي طبقت انا هنا. داكوغ دونك غادي نمسح الغابيل باش نكمل. كثر من هادشي دابخي لا غولاسيون دونتيسيميتري ما بين البوان بي و البوان او اشنو عندي. يلا دابخي la relation d'antisymétrie ou bien la relation de Varino d'antisymétrie. On a le moment في le point P هي يلا P مع ال O هو le moment في le point O plus R vectoriel او بي. ها العلاقه الثانيه اللي خاصك تعرف وخاصك تكون عارفها مزيان. هذه هي فورمول الثانيه اللي خاصك تعرف. دونك دابا غنجيو هذه غادي نعوضوها هنا. اش غيولي عندك؟ يلا غتولي عندك ار فيكتوريال لو مومون في البوان او بلس ار فيكتوريال او بي ايكال زيرو. نشرو هادي اش غتولي عندنا ار فيكتوريال لو مومون في البوان او بلس ار فيكتوريال ار فيكتوريال او بي ايكال زيرو. رابيل عاوتاني شنو هي ا فيكتوريال بي فيكتوريال سي. هادي راه هي ا سكالير سي سكالير بي موان ا سكالير بي لو تو سكالير سي. هاي عقلوا عليها صافي. نطبقوا على هادي شنو غادا تولي عندك؟ غتولي عندنا ار فيكتوريال لو مومون في البوان او بلس ار سكالير او بي سكالير ار موان ار سكالير ار او بي. هادي ايكال زيرو. داكوغ دونك درنا ا سي بي موان ا بي سي. سي كلير. دابخي لا غولاسيون دو شارل شنو هي او بي؟ يلا دابخي لا غولاسيون دو شارل d'après la relation de Charles. OP واش ماشي هي OH plus HP؟ هي OH plus HP. دونك عندنا OP égale OH plus HP. يلا نكملوا. ها العلاقه الثالثه اللي خاصك تعرف لي فاش تكون كتخدم على لاكس سونطرال.
راه اي علاقه مهمه كندور لك عليها باش تعرفها. هاي هاد الثلاثه اللي خاصك تعرف. زيد معايا نكملو، باقي شلا ما يدار. يلا الاخوان، يلا حطو مسحت هنايا ماخد الاش بي كانت هنايا، كانت هنا الاش وهنا كانت البي ياك الشباب، وهنا كانت الاو، هنا كانت الان، وهنا كانت الام. اش بي وهنا كانت الار وكان لو مومون ام. اش بي هي هادي ياك، الاش بي كيفاش دايره مع الار؟ كولينيير، سيتادير اش بي ار فيكتوريال اش بي كتساوي زيرو ياك. يعني نقدر نكتب باللي الاش بي راه هي لاندا فوا ار. ها الفورمول الثالثه اللي خاصك تعرف، ها هي، وبين الرابعه ها حنا وصلنا للربعه دابا. زيد الاو اش مع الار كيفاش دايرين؟ ها او اش ياك، ها الار، هاد الزاويه هي بي سور دو اللي كاينه بيناتهم، يعني راهم بيربونديكولير، سيتادير باللي الار برودوي سكالير او اش غتساوي زيرو حيتاش بيربونديكولير. ها الفورمول الخامسه اللي خاصك تعرف، ها الفورمول الخامسه اللي خاصك تعرف ليه. يلا اجي نكملوا الحساب دابا. زيد نكملوا الحساب. اش غيولي عندك؟ يلا شنو غيولي عندك تمايا؟ غتولي عندنا ار فيكتوريال لو مومون في البوان او. غنشوف الكاميرا حيت كتصورها 20 دقيقه ب 20 دقيقه بقات 10 دقائق. دونك ار فيكتوريال لو مومون في البوان او بلس ار او بي هي ار سكالير او اش بلس اش بي ياك. هادشي فاش في ار سي كلير، موان ار سكالير ار هي ار او كاري مضروبه في او بي، او بي هي او اش بلس اش بي، هادشي ايكال زيرو. شنو هي اش بي؟ ها هي لاندا ار، فوالا يلا هي لاندا فوا ار. هنا حتى هنا غنعوض غتولي عندي هنا لاندا فاش فوا ار. دونك اش غيولي عندك؟ لو مومون ديال ار فيكتوريال لو مومون في البوان او بلس نشر هادي غتولي عندك ار سكالير او اش، ار سكالير او اش زيرو تحيدها عليا من هنا، دونك ها هي كتساوي زيرو. نشر هادي غتولي عندك لاندا ار سكالير ار اللي هي لاندا ار او كاري. داكوغ هادشي فاش غيتضرب في الفيكتور ار موان ار او اش، دونك سي ار او كاري او اش موان ار او كاري لاندا ار. هادشي غيساوي زيرو. مشات هادي مع هادي، دونك شنو غنلقى؟ او اش ايكال ار فيكتوريال لو مومون في البوان او سور ار او كاري. داكوغ او بي شنو هي او بي؟ هي او اش بلس اش بي، و اش بي راه هي لاندا ار، دونك غتولي عندك هي لاندا ار بلس ار فيكتوريال لو مومون في البوان او سور ار او كاري. فوالا لوبجيكتيف اللي كنا كنقلبوا عليه ها هو لقيناه. دونك نتلاقاو في الفيديو الجاي اللي غادي نخدموا فيه لا سيري دي زيكزيرسيس. سي كلير. دونك الا خديت هذه لا نورم ديالها او كاري، هذه كتسمى لا ديستونس مينيمال اونتر لو بوين او اي دلتا. داكوغ، وهذا راه هو ليكواسيون دو لاكس سنترال، وكنديتيرميني او بي على حساب لا فالور ديال هاد لا لونغ هاد الغيال هذا، حيت هادي كتكون عندي، هادي كتكون عندي، هادي كتكون عندي. دونك لاندا اللي ما كتكونش كنعطيو هادي فالور باش نعرفوا الاو بي شحال كتساوي. وحنا غنشوفوها في التمارين. نتلاقاو في الفيديو الجاي، الله يعاونكم.